السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم لحضراتكم اليوم معلومة في غاية الأهمية وبلغت أقصى درجات الخطورة. الجميع يعلم ويعرف جيدا أن الله عز وجل لم يخلق شيئا إلا بقد ومنفعة ووظيفة للناس، فهو القائل عز وجل: وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى. وخلق الله عز وجل كل شيء فقدره تقديرا سبحانه وتعالى. ومن الجدير بالذكر أيها الإخوة والأخوات أن الكثير منا يهتم دوما بالمأكل والملذات من الطعام والشراب، وهذا هو طبع الإنسان عامة. ويعرف الكثيرون منا فوائد الفواكه الصحية على أجسامنا وأجسام وصحة أولادنا وما إلى غير ذلك، ولكننا قد نقف حائرين أمام هذه الفاكهة. وأعتقد أن حضراتكم تسألون الآن عن هذه الفاكهة التي حرمها الله عز وجل من فوق 7 سماوات، وحرمها القرآن الكريم كلام الله عز وجل، وحرمها النبي صلى الله عليه وسلم. هل تعرف ما هي الفاكهة المحرمة ومع ذلك لا زلنا نأكلها إلى اليوم؟ فاكهة حرمها الإسلام، إنها تلك الفاكهة التي أحبها الناس بشراهة في زماننا هذا، وتفننوا في أكلها في كل وقت وحين وفي كل مكان وفي كل مجال. إنها الفاكهة التي أصبحت تسلي الناس في أوقات فراغهم فضلا عن ساعات عملهم. إنها الفاكهة التي يأكلها الغني ويأكلها الفقير. إنها الفاكهة أيها الإخوة والأخوات التي حرمها الله عز وجل في كتابه الكريم ووصف أكلها بأبشع صفة، ونهانا الحبيب صلى الله عليه وسلم عن أكلها. لعلكم أخواتي وإخواني عرفتموها، إنها الغيبة. إنها الغيبة أيها الإخوة والأخوات التي سماها العلماء بفاكهة المجالس، ونعتها الحسن البصري رحمه الله بفاكهة النساء. وصراحة ما أظنها تقتصر على النساء فقد أصبحت فاكهة الكل، الرجال والنساء. نعم توجد أكثر عند النساء ولكنها موجودة عند الرجال كذلك. فهل آن الأوان كي نحرم على أنفسنا هذه الفاكهة؟ تعالوا نشغل أنفسنا بذكر الله عز وجل، بالاستغفار، بكثرة التسبيح، بتلاوة القرآن الكريم، بدلا من الخوض في أعراض هذا والتكلم في هذا والضحك على هذا. وهذا يكفي، لأن الله عز وجل قال فيها: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطي هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي أو قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم أو من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. كم بهذه الألسنة عبد غير الله تعالى وأشرك بالله عز وجل، وكم بهذه الألسنة وقع الإنسان في الغيبة والنميمة ووقع في التفرقة بين الناس، وكم بهذه الألسن أرحام تقطعت وأوصال تحطمت وقلوب تفرقت، وكم بهذه الألسن نزفت دماء وقتل أبرياء وعذب مظلومون، وكم بها طلقت أمهات على أبنائها، وكم بهذه الألسن قذفت محصنات عفيفات، وكم بهذه الألسن كم من أموال أكلت وأعراض انتهكت ونفوس زهقت. يقول الشاعر: يموت الفتى من عثرة بلسانه،
وليس يموت المرء من عثرة الرجل. الغيبة أيها الإخوة والأخوات في اللغة والاصطلاح يقال الغيبة لغة من الغيب، وهو كل شيء غاب عنك، وسميت الغيبة بذلك لغياب المذكور، يعني لغياب الشخص الذي أنت تذكره حين يذكر الأشخاص الآخرون. وقال ابن منظور رحمه الله تعالى: الغيبة من الاغتياب، يعني أن تتكلم خلف إنسان مستور بسوء. والغيبة في الاصطلاح وفي الناحية الشرعية قد عرفها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. فوت قال: ذكرك أخاك بما يكره. فالفرق أيها الإخوة والأخوات بين الغيبة والبهتان كما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: قيل: أرأيت إن كان فيه ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. وفي حديث عبد الله بن عمرو أنهم ذكروا عند النبي صلى الله عليه وسلم رجلا فقالوا: لا يأكل حتى يطعم ولا يرحل حتى يرحل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اغتبتموه. قالوا: يا رسول الله، إنما حدثنا بما فيه. قال: حسبك إذا ذكرت أخاك بما فيه. والبهتان أيها الإخوة والأخوات، ما هو تعريف البهتان؟ البهتان إنما يكون في الباطل كما قال الله عز وجل: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. والبهت قد يكون غيبة وقد يكون أمام الشخص حاضر. قال النووي رحمه الله تعالى: وأصل البهت أن يقال له الباطل في وجهه. وقال الحسن البصري رحمه الله تعالى: الغيبة ثلاثة أوجه كلها في كتاب الله: الغيبة والإفك والبهتان. فأما الغيبة فهو أن تقول في أخيك ما هو فيه وهو يكرهه. وأما الإفك فأن تقول ما بلغك عنه، يعني تقول عن شخص شيئا قد بلغك عنه فقط، لم تراه، لا بلغك عنه. وأما البهتان وهو أن تقول فيه ما ليس فيه. وهذه الفاكهة، فاكهة المجالس كما سماها أهل العلم أيها الإخوة والأخوات، محرمة، هي الغيبة، حرام بإجماع أهل العلم كما ذكر أو كما نقل ذلك الإمام النووي رحمه الله تعالى. لكن العلماء اختلفوا هل هي من الكبائر أم من الصغائر. فنسأل الله عز وجل أن يطهر ألسنتنا وألسنتكم عن الغيبة وعن النميمة وعن كل كلام قد يؤذي الآخرين، وعن كل كلام قد يفرق الرجل عن زوجته، ويفرق الأب عن أبنائه، ويفرق الأخ عن أخيه. إلى هنا أيها الإخوة والأخوات يكون قد انتهى فيديو اليوم، إلى فيديو قادم بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.